بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات حكيم الأنف والأذن. بفكركم بمواعيد حلقتنا الأسبوعية اللي هي كل يوم سبت الساعة 5 بعد الظهر، وبتتعاد كل يوم جمعة الساعة 11 صباحا. بفكركم تاني بمراكزنا: المركز الرئيسي في 85 شارع السودان بالمهندسين، ومركز الشيخ زايد في المجمع الطبي في توين تاورز، إلى جانب طبعا مراكزنا المنتشرة تقريبا في جميع أنحاء الجمهورية في المحافظات. عندنا المركز جديد فتحناه في دمنهور، ان شاء الله هكون متواجد فيه يوم الاحد زي بكره اللي هو هيكون موافق ان شاء الله 6/11. طبعا الى جانب الاقصر واسوان والوادي الجديد. الوادي الجديد لسه راجع من هناك يا دوبك، ما بقاليش 24 ساعه الحقيقه، وشفت هناك كميات حالات يعني هنقول لكم وهفرجكم على كل الفيديوهات وكل الحالات اللي احنا عملناها هناك. ان شاء الله متواجد في الاقصر واسوان ان شاء الله الاسبوع ده الخميس والجمعه اللي هو موافق 3 و4/11. ان شاء الله الخميس في الاقصر، والجمعه 4/11 في عند اهلنا وحبايبنا في اسوان. بفكركم تاني بان احنا ان شاء الله بستقبل كل ارائكم واسئلتكم على الصفحه بتاعتي، مركز الشخير دكتور هشام ابراهيم. بجاوب فيها على كل الاسئله اللي انتوا بتسالوها لي، الى جانب بعرض فيها كل الحلقات، كل الفيديوهات، وكل الحاجات اللي انتوا نفسكم تعرفوها. زي ما قلت بكرر مره تانية، ان شاء الله الاسبوع ده هكون متواجد باذن الله في الاقصر واسوان يوم 3 ويوم 4. الشخير دايما الحقيقه ناس كتير جدا بتسالني وتقول لي يا دكتور هشام، هو احنا الشخير ده ملوش علاج غير عمليه؟ كل الحالات اللي انت بتعرضها لنا كلها عمليات، سواء كانت بنشيل فيها سقف الحلق، بنشيل فيها اللهاب، بنعمل استئصال لللوز والجزء اللي خلف اللوز، ونعمل تجميل هو ما عندناش علاج للشخير غير العمليات؟ لا طبعا، مين قال كده؟ ده في حالات كتير جدا جدا بنعالجها من غير طبعا العمليات الجراحيه. واحنا الحقيقه العمليات الجراحيه كمان بنخليها اخر مرحله من مراحل العلاج. طيب هو السؤال، ايه اشكال العلاج بدون عمليه؟ زي ما قلت لكم وبعرفكم دايما وبحفظكم معايا ان كلمه السر في موضوع الشخير: اقفل بقك. لو قدرت تقفل بقك ولا هتحتاج عمليه ولا هتحتاج اي حاجه خالص. طيب ايه اشكال العلاج اللي احنا ممكن نعالج بيها عيان الشخير؟ عندنا مثلا لو عيان عنده حساسيه في الانف، حساسيه الانف طبعا بتقفل الانف خالص، فبيضطر العيان وهو نايم يفتح بقه. فلو عالجنا الحساسيه مظبوط بتبتدي العيان ياخد نفسه من مناخيره ويبتدي بقه يتقفل. السمنه، العيانين اللي عندهم سمنه زياده ووزن زايد على طول بنحولهم لزمايلنا دكاتره السمنه، ويبتدوا يعملوا معاهم نظام رجيم ونظام غذائي مظبوط لغايه ما الوزن بينزل ويبتدي يقدر يقفل بقه. العيانين اللي بيشربوا سجاير عندهم على طول التهابات مزمنه في منطقه الانف والحلق، على طول طبعا لو قلنا له بطل سجاير وقدر فعلا يبطل سجاير، منطقه الحلق ومنطقه الانف بتتحسن ويقدر يقفل بقه. واخيرا لو قدرنا ننظم فترات النوم والاكل والشرب والشغل والكلام ده كله، برضه العيان بيقدر ينام الى حد ما مرتاح وبيقدر يقفل بقه. طيب ده احنا سمعنا الحقيقه عن حاجات كده ناس بتستخدمها، يقول لك ده حط الجهاز الفلاني تقدر تنام بيه مرتاح. الحقيقه احنا معانا صور لو نقدر نعرضها ونتفرج فيها، نتفرج على الصور ونشوف اشكال. ناس كتير جدا يقول لك في عندنا متواجد حاجه اسمها مخده نوم، مخده مخصوصه للعيانين الشخير، لكن الحقيقه يعني بنستخدمها وبرضه العيان يرجع يقول لي انا ما استريحتش. الصوره اللي بعد كده ده زي طقم اسنان مخصوص لعيانين الشخير، برضه بيركبهم وبرضه لحالات مخصوصه قوي، ويرجع برضه. الصوره اللي بعد كده دي حاجه الحقيقه بتتحط في الانف، بتفتح فتحتين الانف والعيان نايم، فيقدر ياخد نفسه الى حد ما زياده شويه من مناخيره. الصوره اللي بعد كده دي بقى، ده طبعا اسمه جهاز النوم. الحقيقه جهاز النوم ده جهاز الحقيقه مرعب شويه، وناس كتير جدا جربته. والحقيقه يعني انا متخيل ان لو واحد نايم كده وزوجته نايمه جنبه ولا اولاده دخلوا عليه وشافوه بالمنظر ده، الحقيقه منظر يرعب. لكن برضو الحقيقه كل الحاجات اللي حضراتكم شفتوها دي بتبقى في عيانين نقدر نقول ان الشخير عندهم بسيط جدا وبيستخدموها لفترات، لكن برضو بيرجع يقول لي يا دكتور هشام الحاجات دي برضو ما فادتناش قوي. في صوره بعد كده
دي بقى ساعة الحقيقة يعني أحدث ما توصل إليه العلم زي ما بيقولوا. الساعة دي بيبقى ساعة ليها منبه لصوت الشخير. ساعة ما يبتدي العيان يرفع صوته تبتدي الساعة دي تعمل اهتزازات في إيده فالعيان يصحى. دي الحقيقة ناس كتير جدا بتستخدمها وهي مسافرة في الطيارات على أساس إن هي تصحى لو ما تعملش ألم نفسي وإحراج ليها وهي مسافرة. طب هو السؤال، هو في علاج تاني غير الحاجات دي؟ طبعا في طبعا عندنا العلاج بالليزر وعلاج بالراديو، ده بنستخدمه سواء كان جراحي او العيان قاعد جوه العياده في العيادات المجهزه للشخير. الليزر بنستخدمه الحقيقه بدون جراحه خالص، مش يعني بدون تخدير. العيان بيجي بنخدر تخدير موضعي وبنعمله العمليه وهو قاعد على الكرسي. ده طبعا توفير للوقت، توفير للتكاليف بتاعه المستشفى، توفير للتحاليل. عيانين اللي هم عندهم مشاكل في القلب جامده جدا ويتمنع عليه تماما عمل عمليات، بنعمل لهم العمليات دي وهو قاعد على الكرسي. طب لو عيان يا دكتور هشام جاي لي الشخير مش فارق معاه، لكن فارق للي جنبه، فارق لاخوه، فارق لوالدته، فارق لاخواته، فارق لزوجته، فارق للبيت كله. العيان بيجي يقول لي انا مش مهم عندي، المهم الناس اللي حواليا. طب في حاجه تانية اكتر من كده الحقيقه، بمناسبه ان احنا رايحين ان شاء الله الاقصر الاسبوع ده الاربعاء الجاي ان شاء الله، الخميس الجاي ان شاء الله، انا معايا عيان من الاقصر، انا عايزكم تشوفوه، وبعد ما نشوفه العيان دون وشكوته شكلها عامل ازاي هنتكلم. يا ترى الفيديو جاهز؟ طيب نشوف منصور من الاقصر ونرجع لكم مره تاني. منصور من الاقصر، ازيك يا منصور؟ اهلا وسهلا يا دكتور. عندك كام سنه؟ 36. قول لي بتشتكي من ايه يا منصور؟ بشتكي من التشخير والخنقه، تشخير قوي قوي وخنقه قوي وانا نايم مسكر وعايز اشنك كده. التشخير ده عامل لي مشكله جدا جدا، يعني مش بعرف انام خالص منه. بقالك كام سنه يا منصور على كده؟ بقالي كده 10 سنين يا دكتور. 10 سنين يا منصور بالخنقه والشخير؟ طب اعمل ايه؟ اخر ما انا جبت كده وقلت لازم خلاص. ايه اللي فكرك تيجي بقى النهارده وتكشف ونقول لك وعايز عمليه؟ ايه اللي فكرك؟ اللي فكرني مش عارف انام خالص من التشخير، واي حد يكون نايم جنبي بيشتكي، سواء من اصحابي او زملائي في البيت عندي، يعني بيشتكوا جامد جدا جدا. مش عارف انام بصراحه يعني. بصراحه ورش انا يعني اخوف ومعاه بنام معاه زي كده يعني جنبي في بالك. وصراحه التشخير بصراحه ما تنامش معي ثاني يا منصور، انا كنت تعمل العمليه بصراحه. نسبه التشخير بتاعته فظيعه جدا جدا بصراحه يعني انت ما قدرتش تنام جنبه وقلت له يعني لازم يعمل عمليه؟ طبعا يا باشا، طبعا يا دكتور، طبعا التشخير عنده حاجه فظيعه خالص بصراحه. حتى مش عارف ينيمك انت جنبه؟ والله ما عارف انام خالص. بالنسبه يا دكتور برضه لما بكون قاعد في شغل ونايم بره البيت سيادتك، وبيكون بقي مفتوح يعني سيادتك، فاصحى الصبح الاقي بقي فيه دبان، في زبان يعني مع فتحه البق. معقوله يا منصور دبان جوه بقك؟ والله دبان ميت جوه بقك؟ دبان ميت. افتح بقك يا منصور. طبعا عنده لوز متضخمه جدا، عنده سقف حلق ساقط، وعنده اللهام متدليه واصله لغايه اللسان. العمليه ان شاء الله اللي هتتعمل الحاجز الانفي، وهنعمل له اللوز وهنعمل له السقف الحلق الساقط وكمان بصراحه انا مش متخيل يعني. جبنا عيانين كتير جدا وجبنا يعني انا متهيألي حاله منصور دي لو نزلت في الدوريات العالميه وقال ان انا بفتح بقي وعندي شخير ودبان بيموت، بلاقي دبان ميت جوه بقي الصبح وانا نايم وفاتح بقي، اعتقد دي هتبقى يعني حاجه فريده في نوعها على مستوى الدنيا كلها. الحقيقه منصور من الحالات اللي اثرت فيا نفسيا جدا جدا جدا، والحقيقه كنت متعاطف معاه لدرجه ان انا يعني كنت بدعي ربنا يا رب ينزل الشفاء والعمليه ان شاء الله نعملها تجيب نتيجه. الحقيقه احنا عملنا له العمليه زي ما انا قلت كده بالظبط، عملنا له عمليه تجميل في سقف الحلق. انا عايز اوريكم بس الحاجات اللي طلعت من حلق وانف منصور عشان نقدر نتخيل ونشوف الحاجات دي فعلا كان ليه حق ان هو يشتكي بكده ولا لا. نتفرج على الحاجات كده ونرجع تاني. دي طبعا الحاجات اللي طلعناها من الحاجات اللي على الشمال دي لوستين، والسقف الحلق اللي احنا قلنا عليه اللي بيبقى مترهل، واللهاه اللي موجوده تحت دي. طبعا الكميات دي لما تبقى موجوده في حلق شخص وفي اي حته، تخيل انت حته الكلام ده كله موجود في بقك، انت صاحي نايم بتاكل بتشرب وخاصه اثناء النوم.
اللي على اليمين ده الحاجز الانفي الحقيقه اللي خرجناه من انف منصور، كان مكسور تقريبا، كان مخبوط وهو صغير، فعمل له عوجه الحقيقه وكان سادد مناخيره تماما. عشان كده دايما الصوره اللي بعد كده ده برضو صوره ثانيه لنفس الحاجات اللي طلعناها. الصوره اللي بعد كده ده منصور يعني وهو لسه بيفوق من البنج. الصوره اللي بعد كده برضو صوره ثانيه ليه بعد ما عملنا له العمليه وحطينا له البلاستر على فتحه الانف. نرجع تاني ونقول الحقيقه، تخيلوا حضراتكم لما الحاجات دي كلها تخرج من بقه، الحاجات دي كلها تخرج من مناخيره. وزي ما انا قلت ان كلمه السر في موضوع الشخير هو ان انت او حضرتك تقفل بقك. قدرت تقفل بقك وانت نايم وتاخد نفسك من مناخيرك بطريقه طبيعيه، مش محتاج عمليه، مش محتاج اي حاجه. عشان كده انا دايما اقول، او هو ده الديل اللي بيني وبين العيان، او الاتفاق بيني وبين العيان، ان شاء الله انت بعد العمليه تقدر تقفل بقك وتاخد نفسك من مناخيرك وتعيش وتبقى انسان طبيعي جدا جدا. طيب هو دايما برضو نشوف منصور بعد العمليه، هل اتحسن؟ هل موضوع الدبان رجع تاني؟ اخباره ايه؟ مشكلته مشكله اخوه اللي كان جاي معاه الحقيقه وكان بيقول انا مش قادر، وهو اللي جابه من الاقصر وقال له تعالى يا منصور احنا مش عارفين ننام منك في البيت وهتعمل عمليه، يعني هتعمل عمليه. نشوف منصور كده ونرجع مره تاني. منصور من الاقصر كنا عملنا له عمليه من شهر ونص كده. منصور من الناس اللي مش هننساها ابدا، لان هو كان عنده شكوى من الشكوات الحقيقه غريبه، ان هو بيصحى الصبح يفتح بقه يلاقي فيه مشاكل، دبان، ذواب، حاجات غريبه جدا. انا هنا عايز اساله اخبارك ايه النهارده بعد العمليه يا منصور؟ تمام الحمد لله. ايه اللي اتحسن؟ 100 التشخير يعني راح وكل حاجه يعني بصراحه. النفس برضه حلو. احنا كنا عملنا لك عمليه شخير، استئصال لوز، استئصال لهاء، وسقف حلق، أيوة. وحاجز انفي. بالظبط. قول لي كده اخبارك ايه النهارده؟ الحمد لله بصراحه يعني 100. يعني انت بتنام وتقفل بقك يا منصور؟ طبعا الحمد لله. مين اللي بيقول لك ان انت بتنام وتقفل بقك؟ الاهل في البيت معايا. يعني هم نفسهم قالوا لك ايه؟ ملاحظين يعني بصراحه في كل حاجه. بيقول كده انت دلوقتي خلاص بقك بقى مقفول وما عادش تفتح بقك تاني. وحتى التشخير يعني راح منك خالص. يعني كان الاول تشخير صعب جدا جدا يعني. ازاي صعب؟ صعب، كنت اشخر جامد وكنت زي كده حشنق يعني بعد الساعات. مفيش شنقه دلوقتي خالص؟ لا مفيش الحمد لله. النفس اخباره ايه؟ النفس حلو قوي جدا يعني الحمد لله يعني بصراحه. بتصحى الصبح بقك مقفول؟ طبعا. اكتر حاجه بسطتك من العمليه ايه؟ حكايه التشخير بصراحه. اكتر حاجه؟ والصبح لما كنت بتفتح بقك بتلاقي دبان، الموضوع ده مأثر فيا جدا يا منصور. بصراحه يعني لما بكون قاعد بره البيت او جربت ان انت تقعد بره البيت دلوقتي؟ بصراحه لما اكون نايم بره او مثلا زي كده في الشغل مثلا بايت ولا حاجه، فبصراحه يعني يكون بقي مفتوح، فاصحى الصبح ممكن الاقي دبانه. دلوقتي بتنام؟ لا الحمد لله. ما لقيتش الكلام ده خالص؟ لا الحمد لله 100. الحمد لله. انا عايز اتفرج بقى على زورك ونوري المشاهدين زورك شكله عامل ازاي بعد العمليه. طبعا ادي منظر حلق بعد العمليه. طبعا النقطه البيضاء دي ما فيش فيها اي مشكله، دي مع الوقت احنا يا دوبك بقى لنا شهر ونص. ادي ما فيش لوز، ما فيش سقف حلق، انتهى تماما. اللهاه انتهت تماما. الحمد لله على سلامتك يا منصور. الله يسلمك يا دكتور. راضي عن العمليه؟ طبعا. كم في المية؟ يعني الحمد لله هي بصراحه. وش الودان ومشاكله، وش الودن وشواش الودن، صفارة الودن، كل دي الحقيقة أسماء بنسمعها من عيانين. العيانين الحقيقة من أكتر المشاكل اللي ممكن تصيب العيانين وش الودن وشواش الودن والصفارة. دي الحقيقة من الشكوى الكثيرة جدا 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 عند كتير جدا من العيانين. ونظرا طبعا لصعوبة علاج موضوع الوش، عشان كده العيانين دول الحقيقة بيبقوا يعني في حالة من الألم وحالة من الضغط النفسي شديد جدا. هو السؤال الحقيقة اللي دايما بنحب نسأله، هو مين العيانين اللي احنا بنتوقع لهم انه يبقى عندهم وش وصفارة في الودن كتير؟ الحقيقة في أمراض كتير جدا احنا بنسميها أمراض المهنة. في عندنا أمراض كمان بتصيب العصب السمعي، بتعمل مشاكل وبتصيب العصب السمعي وبتعمل وش وضعف في السمع، إلى جانب بعض الأمراض بتاعت الأذن الوسطى ممكن تصيبها
تؤدي الى مشاكل ووش في الودن. الحقيقه من اكتر الناس اللي هم بيصيبهم امراض المهنه اللي هم العيانين بتوع الكول سنترز اللي قاعدين طول النهار حاطين سماعات على ودانهم وسامعين على طول اصوات وسامعين 24 ساعه و12 ساعه في اليوم الشيفت بتاعهم. عمال المصانع اللي بيشتغلوا في مصانع طيارات، مصانع اسمنت، مصانع الحديد، المصانع اللي فيها مكن كبير جدا واصوات عاليه فترات طويله، العيان ده بعد 5 6 سنين من سماعه للاصوات العاليه بيجي يشتكي دايما بوش وطنين وصفاره. الموسيقيين والناس اللي بتحضر افراح كتير قوي اللي هم سواء كان المغنيين وسماعهم لاصوات عاليه جدا سواء كان بالدي جي والكلام ده كله بيصابوا بامراض السمع. افراد الدفاع الجوي على طول بيسمعوا قنابل وصواريخ كتير جدا بيصابوا بالوش والطنين. سواقين القطارات والناس اللي بتشتغل في منظومه القطارات بصفه عامه بتصاب كتير جدا برضو بالامراض الودان. الطيارين، وطبعا عمال السفن واستخدام المحمول بطريقه خاطئه، ان الذبذبات بتاعته بعد فتره طويله بتبتدي تاثر وتعمل وش وطنين وقله سمع. الى جانب طبعا حاجه معروفه جدا سكان القاهره وما بها من ضوضاء بيصابوا بامراض مش بس الوش، ده امراض طبعا الجهاز العصبي والضغط والسكر الى جانب كل الحاجات دي. طيب طبعا وبنقول برضو مشاكل الاذن الوسطى. مشاكل الاذن الوسطى سواء كانت التهابات، سواء كانت لوز مقصره، الميه اللي خلف الطبله لما تتساب فترات طويله بدون علاج بتبتدي الميه تتحول من ميه سائله الى ميه لزجه وتقيله، الى في الاخر تتحول الى الياف بتمسك جوه الودن وتاثر وتعمل التصاقات داخل الودن. ودي من الحالات الحقيقه اللي بنشوفها كتير جدا ومن الحالات الصعبه، وجبنا لكم كذا حاله عملنا لها انابيب مستديمه داخل الودن وبفضل ربنا قدر السمع اتحسن. سؤالنا تاني هو الاكتشاف المبكر لحاجات زي كده مهم طبعا. كل ما كان الاكتشاف بتاع الوش بفحوصاته، عشان كده عياداتنا ومراكزنا المنتشره في كل مكان اهم حاجه جهاز موجود عندي بيبقى متواجد في كل مركز من المراكز هو جهاز قياس السمع، عشان نقدر في ساعتها نشخص قياس السمع سواء كان مشكله في العصب او الاذن الوسطى، ونقدر نعمل العمليه على اساس علمي وفحوصات مظبوطه. طيب السؤال اللي مهم جدا جدا جدا، ايه مشاكل وخطوره الوش؟ هي بس الوش صوت بيتسمع وعامل لنا قلق؟ لا طبعا. مشاكله طبعا بيعمل ضعف السمع بعد فترات طويله، الى جانب بقى مشاكل محدش يقدر يقولها ويحسها الا العيان نفسه. اكتئاب، بيعمل العيان اكتئاب. مشاكل نفسيه، بيعمل ضعف للذاكره. الى جانب العيان بيبقى في حاله من اليأس ومن يعني هقول لكم على حاجه بمناسبه ان احنا رايحين اسوان ان شاء الله يوم الجمعه الجايه. انا عندي عيانه من اسوان ما انساهاش ابدا، عملنا لها الحقيقه، مش عايز احرق الموضوع، لكن نشوف الفيديو اللي جاي ونشوف العيانه جوه اوضه العمليات وهي على ترابيزه العمليات بتقول ايه وشكلها عامل ازاي ونفسيتها عامله ازاي، ونرجع لكم مره تاني. قولي بقى. انا بقالي 4 سنين تعبانه، لفت كتير في اسوان في القاهره، انا جيت اكتر من مره. كل واحد يقول لي عندك انزلاق غضروفي زي تعب الانيميا. اكتر حاجه بتتعبكي ايه؟ الدوخه ووجع المخ من ورا. الوش تعالجت عند دكاتره كتير، اخدت 6 7 شهور عند دكتور مخ واعصاب. اكتر حاجه تعبكي ايه دلوقتي؟ ودني، الوش اللي في ودني ما بيروحش خالص؟ لا ما بيغسلش اصلا. نهار وليل؟ ليل ونهار. كام سنه على كده؟ 4 سنين 5 سنين. يعني نفسك الوش يروح وتسمعي كويسه؟ ان شاء الله. خلاص قولي يا رب ثاني. يا رب ان شاء الله. طيب هننيمك بقى وبعد كده نعمل لك العمليه وان شاء الله خير باذن الله. زعلانه ليه كده ومكشره؟ خايفه؟ لا. ها؟ عند الله. لا. ماشي يلا قولي ان شاء الله باذن الله خير. ان شاء الله باذن الله خير. ان شاء الله. كل بالسلامه ان شاء الله. ان شاء الله ربنا يجعل الشفاء ان شاء الله. شفتوا حضراتكم قد ايه هي يعني مكتئبه وحزينه، وخلينا نتكلم بصراحه ما عندهاش امل. يعني دخلت عمليه بقى لها 4 5 سنين، اللي قال لها غضروف، واللي قال لها التهابات في الاعصاب، واللي قال لها التهاب في الاذن الوسطى، واللي قال لها حساسيه، واللي قال لها مش عارف ايه، وانا جيت كمان قلت لها نعمل لك عمليه. فهي الحقيقه يعني العيانين دول الحقيقه بقى انا بأشفق عليهم جدا الحقيقه، وبيبقوا الحقيقه صعبانين عليا قوي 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 يعني.
اللي انا الحقيقه عايزكم تلاحظوه قد ايه هي مكتئبه، قد ايه تخيل حضرتك قد ايه يفضل وش في ودنك، صفاره في ودنك نهار وليل 24 ساعه لمده 4 سنين، وتدوخ وتروح لكل الاماكن وكل واحد يقول لك حاجه شكل، لكن في الاخر ما بتلاقيش نتيجه. الحقيقه العيانين وخاصه العيانين بتوعي انا ما بسيبهمش ابدا، يعني بفضل متابع، وخاصه العيانين الحالات المزمنه بفضل متابع معاهم على طول شهر واثنين وسنه واثنين. يعني انا كل ما بروح اسوان بتصل بايمان بالتليفون، اخبارك ايه؟ تعالي اطمن عليكي. الحقيقه انا عايز اوريكم طبعا عملنا لها ايه صحيح. ايمان احنا طبعا عملنا لها بعد ما عملنا لها فحوصات السمع، وجدنا ان عندها التصاقات داخل الودن، والاذن الوسطى الضغط فيها تقريبا مفيش، عندها مشكله في الياف داخل الودن. حطينا لها انبوبه مستديمه، وفرجتكم الحلقه اللي فاتت على ازاي بنعمل عمليه شفط الميه وتركيب انبوبه مستديمه ونتائج العمليه وسهوله العمليه الحمد لله شكلها عامل ازاي. عمليه ما بتاخدش وقت ولا فيها يعني ولا وقت طويل ولا مشاكل نزيف ولا مشاكل دم ولا مشاكل بعد العمليه، والتحسن بتاعها بيبقى لحظي بعد يعني عاده بصور العيان بعد ما بيفوق بساعه وهو جوه السرير بتاعه او في اوضه الملاحظه، ببتدي اصوره واقول له اخبار سمعك ايه. انا عايز اوريكم ايمان الحقيقه بعد شهرين 3 ما عملنا لها العمليه، خدوا بالكم قد ايه هي الحقيقه مبتسمه. العيانين دول ما بيبتسموش ابدا قبل العمليات، وتفضل عايشه في اكتئاب وبتكتئبني معاها من كتر ما هي مكشره. بعد العمليه اول ما تفتح الباب وتخش لي ابتسامه، اقول الحمد لله هذا من فضل الله عليا. الحقيقه بتبتسم وداخله مبسوطه وقاعده مبسوطه وبتضحك. انا عايز افرجها لكم الحقيقه بعد ما عملنا لها العمليه، نشوفها وشوفوا ابتسامتها وقد ايه هي الحمد لله تحسنت بفضل الله، ونرجع لكم مره تاني. انا ايمان بتاعت اسوان، كنت عامله عمليه انابيب عند الدكتور هشام. عاملاها من قد ايه يا ست ايمان؟ عاملاها من شهرين بالظبط. دلوقتي الحمد لله ولا بحس ولا بدوخ ولا بترجيع ولا باي حاجه من اللي كنت بحسها فيها، واشكر الدكتور هشام. السمع عامل ايه؟ طمنيني، انت فاكره انت اخر مره قلتي لي السمع كان ايوه في كلام كتير بيصير مني دلوقتي ده بعد العمليه قبل العمليه كده قلتي لي ان السمع اتحسن كام؟ 70-80%. دلوقتي قولي لي بعد شهرين بقى. لا الحمد لله خالص بقيت اسمع كويس. نسبة سمعك كام؟ قولي لي نسبة سمعك كام النهارده؟ الحمد لله 100%. الحمد لله. الحمد لله. هل في ودن بتعباكي عن الثانية؟ في ودن مضايقاكي؟ لا والله الاثنين زي بعضين الحمد لله. كنت بتعب كتير وكنت ضغط كتير، بس الحمد لله دلوقتي ما بحسش بأي حاجة. الحمد لله. حافظي على ودانك الحمد لله، وانا شايفك زي الفل ما شاء الله. الحمد لله. شكرا. تمام؟ شكرا دكتور هشام، بارك الله فيك. ألف سلامة عليك. الله يسلمك. ألف سلامة. هذا من فضل الله علينا طبعا. دايما اقول تسمع نتيجة العملية من المريض وليس من الطبيب. المريض دايما هو اللي بيقول نتيجة العملية شكلها عامل ازاي، بغض النظر عن احنا لما بنقول نتيجة العملية ان العملية نجحت، العملية بقت 100%، لكن الحقيقة العيان هو حجر الزاوية، وهو اللي بنسمع منه نتيجة العملية ايه، اخبارك ايه، 100% 90%، هو اللي بنسمع منه وكلامه هو الحقيقة اللي مصدق. طيب نخش بقى الحالة الثالثة. الحالة الثالثة بقى بنقول عيان جالي، طفل جالي عنده لوز ولحمية وعنده سخونية وعنده مشاكل في رجليه وعنده صداع وعنده تعبان وهمدان وسخن، وافتح زوره لوزه ملتهبة جدا وفيها صديد وبيشتكي برجليه، ووالدته قبل ما تجيبوا لي راحت عملت له سرعة الترسيب وجايه لي جاهزة. يا دكتور هشام الولد عنده اللوز وسرعة الترسيب عالية وعايزين نديله إبرة البنسلين، ايه رأيك يا دكتور هشام في الموضوع ده؟ الحقيقة قبل ما نخش في موضوع إبرة البنسلين واللوز وي انا عايز افرجكم الحقيقة على نورة، بنت كبيرة عندها 13-14 سنة، قعدت 3-4 سنين بتشتكي من صداع ووجع وسرعة ترسيب عالية. انا عايز افرجكم الحقيقة نورة الاول، وبعدين نرجع نتكلم بقى على موضوع الحمى الروماتيزمية وإبرة البنسلين. طيب يا ترى الفيديو بتاع نورة جاهز؟ نتفرج على نورة ونرجع تاني. ازيك يا نورة؟ عاملة ايه؟ ألف سلامة بقى. ليه بقى نورة بتاخد إبرة البنسلين بقى لغاية دلوقتي؟ والله احنا حللنا يا دكتور، وهو الدكتور قال لنا سرعة ترسيب عالية عندي. من امتى حللتي؟ من 3 سنين وهي ماشية على البنسلين. يعني انت 3 سنين حللتي ولقيتي سرعة ترسيب عالية؟ وقال لك تاخد إبرة البنسلين؟ ماشية عليها كل شهر مرة عليها. كل شهر مرة؟ طيب ولما بتاخد إبرة البنسلين اتحسنت؟
هو زي ما هي. ايه اللي هو زي ما هي؟ الصداع والترسيب عالي برضه. يعني ابره البنسلين ما فرقتش معاها في اي حاجه. والصداع اللي عندها لما خدت ابره البنسلين اتحسنت؟ ده هو نفس الصداع بيجيلها برضه باستمرار. يعني ابره البنسلين ما فرقتش في اي حاجه معاها او اي حاجه؟ لا احنا ليه حضرتك عشان الصداع؟ ما احنا عرفنا الصداع ده صداع نفسي مالوش اي دعوه. ما هو لما حضرتك طمنتينا بقى. الحمد لله. الحمد لله بقى. طيب ابره البنسلين اللي هي بتاخدها كانت عامله لها مشاكل كل شهر؟ هي بتبقى حالتها النفسيه تعبانه وهي راح تاخدها وكده. ليه بقى؟ يعني قعدت 3 سنين حالتها النفسيه تعبانه وبتاخدها برضه. ردي يا نور. كنت بتتبسطي وانت رايحه تاخدي ابره البنسلين؟ كان بيحصل لك ايه؟ قولي لي. مش ليه بقى هاخدها يعني. ولما وقفتيها بقى دلوقتي حسيتي بايه؟ صداع برضه. الصداع لسه موجود، يعني ابره البنسلين ما فرقتش من قبل وبعد، لان اساسا ابره البنسلين مالهاش اي دعوه بالصداع. صح. تمام كده؟ بس ان شاء الله هتبقي كويسه والصداع ده هيروح ان شاء الله، بس ان احنا الاول نشخص ان الصداع ده بسبب ايه؟ ماشي؟ ربنا يسامحك. الف سلامه عليك. هو الاول ازاي اللوز بتعمل حمى روماتيزميه؟ مش ده سؤال الحقيقه بيدور في مخنا كلنا، يعني ايه علاقه اللوز؟ ما اللوز بتيجي لينا كلنا، اشمعنى تيجي لواحد تعمل له حمى روماتيزميه وتيجي لواحد تاني ما تعملوش حمى روماتيزميه؟ الحقيقه القصه كلها في حاجه احنا بنسميها كلكم عارفينها اسمها الميكروب السبحي، اللي هو البكتيريا العنقوديه. الميكروب السبحي ده حاجه يعني الحقيقه هو حاجه يعني لغايه النهارده ما حدش قدر يفهم القصه بتاعته قوي. الميكروب السبحي ده بيجي ليه ويصيب اللوز بالذات ليه في المنطقه دي بالذات ليه محدش يعرف، لكن هو عشان كده احنا بنقول دي خطوره اللوز. احنا ما بنبقاش عارفين هل اللوز جت هل هتحول لحمى روماتيزميه ولا لا، فعشان كده احنا بنبقى مرعوبين، وخاصه لما بيبتدي يبان عندنا الاعراض بتاعه الحمى الروماتيزميه الاولانيه. طيب الميكروب السبحي اول ما بيجي ويخبط في اللوز او يبقى موجود لوز منطقه الحلق بيكون يطلع بقى الجهاز المناعي يبتدي يهاجمه ويكون حاجه اسمها اجسام مضاده. خدوا بالكم معايا في الكلمتين اللي هقولهم بساط جدا. الاجسام المضاده اللي بتطلع ديا من جوه الجسم من جوه داخل الجسم فيها حاجه الحقيقه برضو ما حدش قدر يكتشف ليه بتعمل كده، بس حاجه في منتهى الخطوره. الاجسام المضاده اللي بتطلع من جوه الجسم عشان تهاجم البكتيريا العنقوديه اللي موجوده في اللوز وفي الحلق هي نفسها الاجسام المضاده اللي بتروح تهاجم صمام القلب ومفاصل الجسم كله والاعصاب، تمام، والكلى. تخيلوا يعني الجسم بيهاجم نفسه بنفسه. ليه؟ محدش يعرف. طبعا بيبقى فيه يعني نظريات كتير، مش عايز اوجع دماغكم، لكن من الاخر ما احناش عارفين ليه. هي دي خطوره اللوز وهي دي خطوره الحمى الروماتيزميه، ان بيطلع حاجه اجسام مضاده بتروح تهاجم الاماكن دي. عشان كده دايما نقول مشاكل اللوز حمى روماتيزميه، والمشاكل الحمى الروماتيزميه مشاكل القلب والكلى والاعصاب واخر حاجه القلب. تمام؟ طيب هو السؤال ازاي الام الشاطره تقدر تكتشف ان ابنها او طفلها هيبتدي يبقى عنده مشاكل الحمى الروماتيزميه؟ اولا الكلام اللي هقوله ده يا جماعه في منتهى الخطوره، وعايز الام الشاطره جري على اقرب دكتور انف واذن. اول حاجه لو في سخونه الى حد ما بتخفش 39 40 لغايه 40 ونص، الطفل تعبان وهزيل ما يقدرش يقف، ركبه وجعاه، شيليني يا ماما مش قادر اقف، همدان وكسلان ما بياكلش، ضربات قلبه سريعه سواء طلع سلم او ما طلعش سلم، في وجع في مفاصله، واخر حاجه خطيره جدا لو ابتدى يحصل على جلده طفح جلدي. طب ده الام الشاطره تاخد بالها من الحاجات دي. امال انا كطبيب ابتدي اشخص الحمى الروماتيزميه ازاي؟ على طول يا دكتور، على طول سريعا اعمل سرعه ترسيب وعلى طول وندي ابره البنسلين ونخلص. يا جماعه انا ما جبتش سرعه ترسيب خالص ولا هجيبها، خدوا بالكم. اول حاجه بعملها انا كطبيب انف واذن بعمل حاجه اسمها اشوف التتر شكله عامل ازاي بتاع النشاط الروماتيزمي جوه الجسم، ولازم يبقى بيزيد من 200 ل 300 ل 500 ل 1000 ل 1500، كل مره اعمله الاقيه بيزيد. الحاجه الثانيه المهمه والخطيره اللي ما حدش بيعملها ولا بيجيب سيرتها، بنعمل مسحه من الزور ونروح نحللها، لو طلع فيه بكتيريا عنقوديه انا الحقيقه بترعب. ثالث حاجه بحولها على طول على دكتور قلب. انا بكرر مره تاني، دكتور قلب، ودكتور القلب ده اسمه دكتور قلب متخصص اطفال، قلب الاطفال. تطلع النتائج بتاعت الثلاث الحاجات، دكتور قلب الاطفال يكلمني يقول لي ده انا وجدت عندها وبيعمل لها سونار، لقيت عندها في سونار كذا كذا، وانا اقول له انا لقيت التتر بتاعها كده ولقيت المسحه من الزور كده. بعد الكلام ده كله نبتدي نقول وندي ابره البنسلين ازاي.
طب هو السؤال، في علامات خطيره احنا لو شفناها تاكد ان في حمى روماتيزميه؟ لو ركبه الطفل ورمت يا جماعه، لو ركبه الطفل ورمت انا بحمل الام او الطبيب اللي راحت حاجه زي كده وفضل يعالج الطفل لغايه ما وصل ان ركبته ورمت، انا بحمله الحقيقه مسؤوليه هذا الطفل. لو في طفح جلدي، لو في التهاب في عضله القلب. امال ايه بقى قصه سرعه الترسيب؟ دي هنأجلها مره تاني ان شاء الله عشان نتكلم فيها. وخدوا بالكم في كل اللي قلته، انا ما جبتش كلمه سرعه ترسيب، ملهاش اي قيمه عندي، ولا في اجراء عمليه ولا في تحديد عمليه ولا في اي حاجه تاني خالص. الحقيقه بيقولوا لي ان وقتك خلص، كان نفسي اكمل معاكم موضوع سرعه الترسيب، لكن اوعدكم ان شاء الله بفكركم بمراكزنا مره تاني ان شاء الله. عياده المهندسين 85 شارع السودان، ومركز الشيخ زايد في المركز الطبي في توين تاورز، الى جانب مركزنا ان شاء الله في الاقصر واسوان. انا رايح الاقصر واسوان، بكرر مره تاني، الخميس والجمعه الجايين اللي هم 3 و4، ورايح لدمنهور الحد اللي بعديهم على طول اللي هو 6/11 ان شاء الله. بفكركم مره تاني ان موعدنا كل يوم سبت الساعه 5 مساء بعد الظهر، والإعادة الجمعة 11 صباحا. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، وأترككم في حفظ الله وأمنه، مع تحياتي حكيم الأنف والأذن دكتور هشام إبراهيم. احنا دلوقتي معانا طبعا الحاج محمد برضو اخونا من ليبيا، والدنا من ليبيا، بنركب له برضو سماعه. عايزين نشوفه بقى قبل تركيب السماعه وبعد تركيب السماعه شكله عامل ازاي. لا خليك بص هناك يا محمد. اسمك ايه؟ عندك كم سنه؟ كيف؟ عامل ايه؟ ما اسمع شيء. اخبارك ايه؟ كيف؟ ما اسمع فيها. سامعني كويس؟ ما اسمع فيها. اسمك ايه قلت لي؟ لا ما اسمع شيء. قلت لي اسمك ايه؟ ما اسمع فيها كلها. ما سمعتنيش في كل اللي انا قلته يا حاج محمد؟ سمعت انا قلت لك ايه؟ لا ما سمعتش خالص؟ بعد بالتفتيكي ما سمعتك. ما سمعتنيش خالص. طب شوف بقى، احنا هنركب لك السماعه وبعد السماعه هنشوف انت اخبارك ايه. ماشي؟ Ah